يلا خش عليا. ضعبط ده ولا ايه؟ بسم الله. اهم حاجه نملك دول. بص هم دول هي دي العقبه كلها، لان انا لو سبت له رجله سايبه وجيت اعمل فيها اي حاجه يقوم نتشني بيها، فانا كده مكتف الرجل معايا نعرف نطلع منه كل حاجه. شوف الخيط، خيط سجاجيد ده ما تفهمش جابه منين. ان شاء الله. ولا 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 هتغاب عليه؟ لازم ازعق يعني ولا انا مش عايز اشيلك زي العيال الصغيره عشان انت كبرت على الكلام ده خلاص وانت اللي مصمم. خلصت خلصت، مش هتحس بحاجه، مش هتحس بحاجه. نحن بس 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 الله يستر امك. بس بس بسم الله الرحمن الرحيم. المعلم اللي معانا دوت 3 شهور ونص، كمان نص الشهر ده يعدي وبعد كده مش هنعرف نشيل الشيله دي. الحمد لله ده اخر خيط. نجاح وانقذناه. الخيط ده كان ممكن يفضل يلف على ريك.